أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تحتی نمبر 11 مشق سکون حصہ چہارم عين سين زبر عس عين زبر ع عس ع سين زبر سا عس عسا همزة عين زبر ع با پیش بو أعبو دال پیش دو أعبدو نون عين زبر نع با پیش بو نعبو دال پیش دو نعبدو يا خا زبر يخ را پیش رو يخرو جيم پیش جو يخرجو يا حا زبر يح سين زبر سا يحسا با پیش بو يحسبو يا شين زبر يش را زبر را يشرا با پیش بو يشربو يا شين زبر يش ها زبر ها يشها دال پیش دو يشهدو تارا زبر طر ها زبر ها ترها قاف پیشكو ترهقو تا عين زبر تع را زير ري تعري فا پیشفو تعرفو همزة قاف پیش اق سين زير سي اقسي ميم پیشمو اقسمو يا با پیش يب دال زير دي يبدي همزة پیش او يبديو يا نون پیش يون فا زبر فا يون فا خا پیش خو يون فا خو يا نون زبر يان قاف زبر قا ينقى لام زير لي ينقلي با پیش بو ينقلبو يا پیش جو واو سين زبر وس يو وس واو زير وي يو وس وي سين پیش سو يو وس وسو ثا زبر ثا قاف پیش قو ثقو لام تا زبر لت ثقلت حا پیش هو شين زير شي هوشي را تا زبر رت هوشي رت سين پیش سو طا زير تي سوتي حا تا زبر حت سوتي حت قاف پیش کو شين زير شي كوشي طا تا زبر تت كوشي طت